السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أعزائي التلميذات، مرحبا بكم على قناة بي ام بي. اليوم إن شاء الله غادي ندير واحد الدرس اللي هو درس كاين في دوزيام اني كوليج وفي تخوازيام اني كوليج، اللي العنوان ديالو فونكسيون لينيير. اللي تنطلب منك فقط أنك غير تركز مزيان وتفهم هاد الدرس هذا. هاد الدرس مهم بزاف، يعني غتحتاجو بالنسبة للسنوات المقبلة. فونكسيون لينيير غادي تفهم المعنى ديالها، غادي تفهم كيفاش تجاوب على التمارين بواحد الطريقة اللي هي سلسة. تبع معايا، نبدا على بركة الله. يعني اول حاجه كنتو شفتو هما لي تابلو دو بروبورسيوناليتي. شويه عليك ملي كتسمع ان تابلو دو بروبورسيوناليتي يعني جدول تناسبيه. كنتو في الخامس وفي السادس تديروا مثلا واحد الجدول، مثلا بحال دابا هنا دفتر ثمنه 4 دراهم، 3 دفاتر الثمن ديالها غادي يكون 12 درهم، 7 دفاتر الثمن ديالها غادي يكون 28 درهم، انسي دو سويت. داكوغ، هذا سي ان تابلو دو بروبورسيوناليتي، يعني جدول تناسبيه. وكنتو كتقلبوا على ما يسمى بمعامل التناسب، اولا اللي كنقولوا بالفرنسيه لو كويفيسيون دو بروبورسيوناليتي. الوغ هنايا باش ندوزو من اعداد السطر الاول لاعداد السطر الثاني اون ملتيبلي بار 4. سي تري سامبل، داكوغ. ولا بغينا ندوزو من السطر الثاني للسطر الاول اون ديفيز باغ 4. هاد الجدول هذا دابا في الرياضيات كيولي على شكل واحد لا فونكسيون اللي كتسمى فونكسيون لينيير. يعني ماشي بالضروره نكتب واحد الجدول هكا، كنكتبو غير في واحد التعبير. دونك هاد الجدول غادي يولي بحال هكا، غنديرو ليه هكا، شوف معايا مزيان. اف دو اكس، يلاه، اف دو اكس بقى هكا، نكتبها هنا اف دو اكس ايت ايكالا 4 اكس. شويه عليك باش تفهم مزيان. هاد الجدول دابا هذا كنحاولوا نلخصوه في هاد التعبير الرياضي. هادي دابا كتسمى اون فونكسيون، اون فونكسيون، داكوغ، داله كتسمى اون فونكسيون. اف دو اكس est égal à 4 اكس. باغ اكزومبل الا بغيت انا لو بري ديال 3 كاي، اش غادي ندير؟ غادي ندير اف دو 3 est égal à 4. وليو باش نكتب هاد اكس هذا كنكتب 3، 4 في 3 est égal à 12. شفتوها؟ 3 12. مثلا بغيت اف دو 7، ها انت اف دو 7 est égal à 4 ملتيبليي، يعني عوض هادي كتقرا اف لي اكس كتساوي 4 اكس، يعني باش ما نبقاش نكتب اكس نكتب مثلا بلاصتو عدد. اف دو 7 est égal à 4 ملتيبلي بار 7 est égal à 28. شفتو دابا هاد التعبير هذا، هاد لا فونكسيون هادي لخصات لينا هاد الجدول كاملو، لخصاتو كاملو. هادي هي اللي كتسمى اون فونكسيون لينيير، اون فونكسيون لينيير. باغ اكزومبل هادي f de x est égal à 5x. C'est une fonction linéaire. f de x est égal à moins 7x. f de x est égal à moins 1 sur 2x. كلهم هادو ce sont des fonctions linéaires. d'accord. يعني دابا حاولوا الله يرضي عليكم تربطوا ما بين الجدول ديال التناسبيه وما بين هاد التعبير هذا، باش الدماغ ديالكم يخدم مزيان، يعني باش يحاول يربط ما بين المفاهيم. يعني الرياضيات راه بحال شي سلسله تتربط بين حاجه وحاجه وحاجه وانت غادي، الفوا كتقطع داك لاشين راه ما غتبقى تفهم والو. دونك هذا سي ان طابلو دو بروبورسيوناليتي. هاد لو طابلو دو بروبورسيوناليتي يمكن نرجعو على شكل هاد الكتابه هادي، وإن فوا بغيت شي حاجه ولا شي تنحسبها. وهذه هي لا فونكسيون لينيير. غادي نشوفوا دابا الديفينيسيون ديالها بيان ديتاي. دابا انا ربطت لكم ما بين الدروس اللي من قبل وما بين فونكسيون لينيير باش ما تبقاش مجلي، باش ملي تسمع فونكسيون لينيير تعرف شنو هي. ها هو الديفينيسيون ديالها. soit A un nombre réel donné. Toute relation f qui a tout nombre réel x qui fait correspondre le nombre réel à x s'appelle fonction linéaire de coefficient a. Fonction linéaire de coefficient a. Tel que, يعني f لي x est égal à x نكتبها بحال هكا، يا إما هكا x أولا بحال هكا. داكوغ. هادي باش نخدمو بزاف لي زيكزارسيس، اما هادي فقط كتشير لينا ان ليماج ديال اكس هي اكس، تنهضروا عليه من بعد. On dit que ax est l'image de x par la fonction f et on écrit f de x est égal à 1 ax. دونك في التعريف هذا اشنو تيقول لك اسيدي؟ تيقول لك راه الا لقيتي مثلا بحال هكا f x كتساوي 3 x،
أو لقيتي اف لإكس كتساوي 5x، ولا لقيتي اف لإكس كتساوي ناقص 3 على 2x. هادو راه هما دي فونكسيون ياك، ولي فونكسيون راه كاينين بزاف ديال لي فونكسيون داكوغ. حنا دابا في دوزيام اني كوليج و تروزيام اني كوليج كنعرفو غير حاجه بحاجه. هادي كتسمى فونكسيون لينيير، يعني داله خطيه، فونكسيون لينيير. مثلا الا قلت لك هادي اف لإكس اف دو اكس ايتيغال 3x بلس 5، واش هادي فونكسيون لينيير؟ نو. علاش؟ على حقاش ما تكتبش بحال هكا اف دو اكس ايتيغال ا اكس، غير عدد مضروب في اكس. هادي ماشي فونكسيون لينيير. داكوغ؟ اف دو اكس مثلا ايتيغال 4x او كاري، نخليها هكا 4x او كاري. واش هادي فونكسيون لينيير؟ نو. علاش؟ لان هنا كاين اكس او كاري، حنا عندنا في التعريف عندنا فيها غير اكس. دونك انت اون فوا تشوف واحد لا فونكسيون تعرف واش فونكسيون لينيير ولا لا. دونك هذه هي الحاجه الاولى اللي مطلوبه منك، تعود تعرف لي فونكسيون لينيير. الوغ لي فونكسيون لينيير بصفه عامه تيتكتبوا على الشكل التالي: اف دو اكس ايتيغال ا اكس، هانتا بحال هكا اف دو اكس ايتيغال ا اكس. هادو هما لي فونكسيون لينيير. غنجيو لحاجه هنا، واحد حاجه اخرى اللي هي واحد رومارك. اون فونكسيون لينيير بوتيتر نوتي اف و جي و اش و ال. يعني هنايا زيد عاوتاني واحد حاجه اخرى في راسك، انه ماشي ديما كنكتبو اف، بامكاننا نكتبو جي دو اكس تيغال ا اكس، او نقدرو نكتبو اش دو اكس تيغال ا اكس، ونفس المعنى عندها. داكوغ؟ ولا ال دو اكس تيغال ا اكس، اي حاجه كتبناها فهي صحيحه. غير هو كنتماشى مع التمرين. في التمرين مثلا كتب ليها هو اف في الاول كنبقى كنخدم باف، كتب لي جي كنبقى خدام بالجي. فهم؟ دابا في هذا التعريف هذا الله يرضي عليك انت تعرف غير كيفاش كتكتب لا فونكسيون لينيير. وهذا لو نومبر هذا اللي هنا عنده واحد السميه كيتسمى لو كويفيسيون، المعامل. داكوغ؟ باغ اكزومبل اف دو اكس ايتيغال 5x. الا قال لي هنا السؤال يقدر يطرح اول سؤال انطلاقا من هادشي اللي قرينا هنا، كيقول لك مثلا يعني لو تيب دو سيت فونكسيون. اش غنقول ليه؟ اف c'est une fonction linéaire. Pourquoi? Car il s'écrit sous la forme f de x est égal à ax. La deuxième question اللي غادي تحط مثلا اعطيني le coefficient de cette fonction. Le coefficient est 5. D'accord? مثلا واحد la fonction نبدل شويه g de x est égal à moins 2 sur 3x. يقدر يعاود يسولني هنا يقول لي quel est le type de cette fonction. Alors c'est une fonction linéaire. Pourquoi? Car il s'écrit sous la forme f de x est égal à g de x est égal à x. Quel est le coefficient de cette fonction? Le coefficient est moins 2 sur 3. هذا هو المعامل ديالها. دابا هادو هما الأسئلة اللي كيتحطو في هاد الديفينيسيون الأولاني. دابا غادي ندوزو. ها واحد ليكزارسيس دابليكاسيون. ليكزارسيس دابليكاسيون اللي غادي نهضرو على هاد الحاجة اللي هنا. D'accord? On dit que ax est l'image de x par la fonction f. يعني ax هي صورة x بالدالة f. On considère la fonction linéaire f telle que x un nombre réel et f de x est égal à 2x. هذه c'est une fonction linéaire. كتبوها لي هنا. هنا le coefficient de f est 2. نعم. يعني المعامل ديالها هو 2 جبدناه من هنا. دابا هنايا السؤال المطروح هي calculer l'image du nombre moins 2 par la fonction f. يعني قال لك حدد لي الصوره ديال ناقص 2 بالنسبه لا فونكسيون f. كيفاش غادي دير؟ يعني بلاصه هاد x غتكتب فيه ناقص 2 وبلاصه هاد x اللي هنا غتكتب فيه ناقص 2. انت تشوف ناقص 2 تيغال 2. هاد 2 هي جات من هنا. داكوغ؟ و موان 2 هي اللي مطروحه في السؤال. دونك موان 4. L'image de moins 2 par la fonction f est égale à moins 4. ما فهمتيش؟ نعطيك un autre exemple. مثلا بروف عطاني واحد لا فونكسيون اخرى، عطاني جي دو اكس est égal à 5x. جا السؤال الاول قال لي quel est le coefficient de cette fonction. غادي نكتب ليه le coefficient
le coefficient de G, لأن خدام بجي هنا، et شحال هو الكويفيسيون؟ très bien 5 مزيان، ها انت جاوبتي. دابا غندوزو لحاجة أخرى. إلا قال لي calculer l'image du nombre مثلا 7، أولا يقدر يقول لي غير بحال هكا calculer G de 7. داكوغ، هاد G de 7 اختصار ديال اش؟ راه بحال قال لي calculer l'image du nombre 7 par la fonction G. هادي نكتبها لتحت باش تفهم. يعني بحال قال لي calculer نفس السؤال l'image du nombre 7 par la fonction G بطبيعة الحال. fonction G. داكوغ، هاد الجملة كاملة دابا راه هي هادي مجموعة في هادي. سي لا ميم شوز. لقيتي السؤال بحال هاك ولا هاك كتجاوب عليه بهاد الطريقة. غدير ليه بحال هكا اون اشنو قلت لك؟ كتزول اكس وكتحط بلاصتو 7. عينيك على هنا، عوض ما تقول جي دو اكس غتكتب جي دو 7 ايت ايكالا هاد 5 خليها بلاصتها، وبلاصة اكس حط 7. شحال عطاتك؟ عطاتك اسيدي 5 في 7 35. وكتجي السطر الاخر دونك ليماج دو 7 par la fonction G est شحال هي 35. Un autre exemple. C'est très important à prendre des exemples تفهم شويه عليك. غادي ناخذ مثلا واحد لا فونكسيون اخرى، مثلا نسميها اش دو اكس باش تولف. انت راه ماشي ديما غتلقى اف دو اكس. اش دو اكس مثلا كتساوي موان 2 سور 3 اكس. الا قال لي اسيدي هنايا كاين لو كويفيسيون دو سيت فونكسيون، alors le coefficient est moins 2 sur 3. هذا هو le coefficient. ده بالنسبة للسؤال الأولاني. La deuxième question, il a gagné à calculer l'image de 3 par exemple, de 6 par exemple. C'est-à-dire, comme vous voyez là, السؤال اللي تقدر تكتب بحال هكا calculer h de 6 par exemple. غادي دير ليه on a h de 6 est égal à moins 2 sur 3 multiplié par 6. Allez, toujours on remplace x par 6. هنا كنحسبوا الصورة ديال 6. دونك هنا نقدروا نختزلوا يعني 3 مع 3 هنا. نحسب لكم أنا عادي باش ما تدخلوش. moins 12 sur 3. moins 12 divisé par 3 c'est moins 4. ولكن parfois مثلا لقيت 1 sur 3 ولا 2 sur 5 شي عدد لا يقبل القسمة نخليه كما هو. نجي للسطر الآخر نكتب دونك l'image de 6 par la fonction h في الحالة هذه est moins 4. فون نتوما دابا غتحاولوا تخدموا هاد ليكزارسيس هذا اللي هنا، نخلي لكم هنا معلق، تحاولوا تريني بيه تخدموا في الدفتر ديالك يعني باش تشوف راسك واش فهمتي ولا لا. باغ اكزومبل نعطيك واحد نفس الاسئله كاين هنا. مثلا on considère la fonction linéaire f telle que x est un nombre réel. نعطيك انا f ل x égal à moins de x. السؤال الاولاني غادي تعطيني لو كويفيسيون، d'accord, le coefficient de f شنو هو، وغادي تحسب ليا calculer l'image de يعني تحسب لي f ل 3، تحسب ايضا f ل 2، تحسب f ل ناقص 5، وحسب ايضا f ل 1 على 3. نديرو هنا سالب درنا سالب، داكوغ. غتحسب f de 3 f de 2 f de moins 5 f de 1 sur 3. يعني غادي ترومبلاسي هاد x هذا بهاد الاعداد هادو وحسب باش تريني واحد شويه باش تفهم اشنو باغيين، داكوغ. دابا ملي تلقى بحال ما هكذا نزيد الحاجه اخرى في راسك.
بحال دابا هاد ليكزارسي هنا اف دو موان 2 est égal à موان 4. هاد موان 4 شنو كيتسمى؟ كيتسمى ليماج، يعني الصورة. ليماج ديال اش؟ ليماج دو موان 2. ليماج ديالها باش بالمرايا؟ نو، ليماج دو موان 2 باغ لا فونكسيون اف. داكوغ؟ اولا نقراوها مقلوبة، ليماج دو موان 2 باغ لا فونكسيون اف اي موان 4. تقرا هكا في هاد لو سونس ولا في هاد لو سونس هذا. الا بغيت تقرا في هاد لو سونس تقول موان 4 اي ليماج دو موان 2 باغ لا فونكسيون اف. الا بغيت تقرا هكا هي مكتوبة هنايا. دونك خاصك تحاول تستوعب هادشي بشويه، ليك راه سي تري سامبل، راه بسيط الدرس. غادي ندوزو دابا حاجه اخرى. داكوغ، ها هو ليكزارسيس محطوط قدامنا هنايا، غادي نقرا لكم وغادي نشرحو لكم. Calculons le nombre qui a pour l'image moins 4 par la fonction f. On considère x le nombre qui a pour l'image moins 4 par la fonction f. مثلا حنا عندنا في هذاك في ليكزارسيس اللي سابق مرتبطين نفس ليكزارسيس. عندنا اف دو اكس باش نفكركم اي تيغال دو اكس. نشرح لكم بالدارجه شنو بغاو من هنا. شنو بغاو من هنا تقدر تجاوب عليه بعقلك، لا ما تحتاج. هنا قال لك اسيدي شحال خاص يكون في اكس هنا باش نلقاو في النتيجه ناقص 4. يعني قال لك اعطيني العدد الذي صورته بالداله اف ناقص 4. يعني له السؤال مقلوب، في الاول كيعطيك سؤال مباشر، يعني كيقول لك كالكول ليماج دو 4، كالكول ليماج دو 7، كالكول ليماج دو 5، كتعوض اكس بداك العدد سي بون. ولكن هذه المره في هذا السؤال هذا قال لك هنا كالكولون لو نومبر كي بوغ ليماج بوغ ايماج موان 4 باغ لا فونكسيون اف. يعني اشنا هو العدد اللي حطينا هنا غادي يعطينا ناقص 4. يعني غنديرو ناقص 2، يعني ناقص 2 في ناقص 2 في 2 كتساوي ناقص 4. ولكن كيفاش غادي نجاوب؟ كنجاوب عليه بحال الطريقه هذه. كدير هنايا حسن هنا on considère x le nombre a pour l'image moins x par la fonction f. يعني كنعتبروا x هو داك العدد اللي الصوره ديالو ناقص 4. كنديروا f لx كتساوي ناقص 4 et puisque f لx est égal à 2x alors 2x est égal à moins 4 signifie que x est égal à moins 4 sur 2 est égal à x, donc moins 4 divisé par 2 c'est moins 2. D'où le nombre qui a l'image moins 4 par la fonction f est moins 2. تقدر تكتب في الاخر ك دونك اف اللي ناقص 2 هي اللي كتعطينا ناقص 4. نعطيكم انا نوتر اكزومبل هنا. مثلا في اكزارسيس عطانا استاذ بحال هكا، عطانا سيدي جي دو اكس تيغالا 5 اكس. السؤال مطروح قال لك هنايا كالكولون لو نومبر calculons le nombre qui a pour image مثلا نديرو حنا moins 35 par la fonction g. داكوغ، يعني قال لك هنا بالدارجه شحال غادي يكون في هاد اكس باش يخرج لنا في النتيجه هنايا ناقص 35. راه باينه ناقص 7، ولكن غير شوف معايا خاصك ضروري تكتب هاد الاسطر هادو. كتقول لي اسيدي نعتبر داك العدد هو اكس. on considère x le nombre qui a pour image moins 35 par la fonction g. D'accord? Donc g de x كتساوي لنا كاملها ناقص 35. اشنا هي جي دو اكس؟ جي دو اكس شحال كتساوي؟ ها هي سيدي كتساوي 5 اكس. كتحط 5 اكس هنا. داكوغ، هاد بلاصه جي دو اكس حطينا فيها 5 اكس كتساوي ناقص 35. منساوش لي كونيكتور لوجيك. دونك هنا كنحلو معادله سينيفي كو، يعني ان
شنو تعني هذا؟ أن إكس كيساوي ناقص 35 على 5 كتساوي ناقص 7. دونك نقدر ندير باختصار دونك جي دو موان 7 est égal à موان 35. دابا هذا هو السؤال اللي شويه يعني كيبرز التلاميذ، ولكن راه الا فهمت الا حاولتي تركز على واحد شويه راه غادي تفهم شنو بغاو منه. في الاول تيكون بحال هكا، كتكون لا فونكسيون هكا مثلا جي دي اكس كيقول لك 3 اكس داكوغ، هذا كيعكس هاد ستيلو هذا ماشي مشكل، جي دو اكس ايتيغال 3 اكس. دابا كيقول لك كالكول ليماج نيشان ليماج الا قال لك كالكول ليماج دو 4 كتجي نيشان كدير جي دو 4 ايتيغال 3 ملتيبلي بار 4 ايتيغال 12. دونك 12 هي ليماج دو 4. ولكن فاش تيعطيك مثلا كيقول لك كالكولي calcule le nombre qu'il y a pour l'image مثلا 15 d'accord ولا ما يسمى بلونتيسيدون d'accord كيتسمى بلونتيسيدون كيقول لك مثلا calculer لونتيسيدون دو 15 يعني السابق ديال 15 يعني 15 منين جات كدير لي بحال هكا كتحل هاد المعادله هادي 3x est égal à 15 donc x est égal à 15 divisé par 3 est égal à 5 enfin g de 5 هي اللي كتعطينا 15 فون. دابا هذا كيتسمى لونتيسيدون وهذه ليماج داكوغ هذا لونتيسيدون وهذه ليماج. دونك التمارين دابا باينين، بعض المرات كيقول لك حسب ليماج بعض المرات كيقول لك حسب لونتيسيدون. سي بون. دونك انا غنحبس هنا نفرق الدرس على جوج باش ما نكثرش عليكم. دونك غادي نعطي لي زيكزامبل غادي نزيد نفصل واحد شويه. دونك سيدي في هاد الدرس هذا شفنا فيه اون فونكسيون لينيير. لا فونكسيون لينيير كيما قلت لكم كتكتب بحال هكا اف دو اكس est égal à ax. هاد a كيتسمى لو كويفيسيون داكوغ، يعني اول حاجه اللي تدخل دماغك تبقى عاقل عليها هو اون فوا كتشوف واحد لا فونكسيون كتعرف الطبيعه ديالها، لان كاينين بزاف ديال لي فونكسيون. دونك انت اللي مطلوب منك هو تعرف غير لي فونكسيون لينيير. باغ اكزومبل هادي اف دو اكس est égal à 5x. هادي سي اون فونكسيون لينيير de coefficient 5. هذه مثلا g de x 3x plus 7. هذه فونكسيون لينيير لا، على حقاش ما تكتبش بحال هكا، ما تكتبش 3x بوحدها زايده لها 7. هذه h de x تيغال 7x au carré. هذه فونكسيون لينيير نو، علاش؟ لانها ما تكتبت على شكل ax. راه دابا نبيجيكم واحد شويه. دابا هادي مثلا 7 multiplié par 2x moins 1 plus 7. هادي دابا واش فونكسيون لينيير ولا لا؟ لا. هي اول حاجه الا تعطيك التعبير بحال هكا اشنو تدير؟ خصك تنشر وتبسط عاد تعرف كيفاش كتكتب هي. ما غاديش نتسرعوا في الجواب ديالنا، غادي نشرو بعدا هاد. On va tout d'abord développer cette expression. 7 multiplié par 2 x est égal à 14x ياك نضربو هذا في هذا وهذا في هذا. 7 multiplié par moins 1 c'est moins 7 plus 7. Donc ce sont deux nombres opposés. Donc غنشطبو عليهم. شتي دابا كيفاش؟ ها هي ولات فونكسيون لينيير. يعني الا عطاني واحد لا فونكسيون قال لي واش هادي سي اون فونكسيون لينيير ما غنتسرعش ونجاوب، ننشر بعدا ونشوف كي غادي تولي في الكتابه ديالها. دونك حنا متفقين على هاد الحاجه. غندوزو مثلا واحد لا فونكسيون لينيير بحال هكا دو اكس. شنو هما الاسئله اللي كيتحطوا؟ السؤال الاول كيقول لك كاين لي كوفيسيون لو كوفيسيون دو سيت فونكسيون كيسولك عليه كتقول ليه جوج. يقول لك مثلا كالكول ليماج دو 4. كيفاش كدير؟ f de 4 est égal à 2 multiplié par 4 est égal à 8. C'est bon. f de 7 est égal à 2 multiplié par 7 est égal à 14. C'est bon. هذا مشى. ندوزو لحاجة أخرى. بعض المرات ما تيعطيكش يعني السؤال مباشر، تيقول لك كيل est l'image
يعني ليماج دو 5 ولا مثلا ليماج دو 10 باش نجي نحسب صح. ملي كيقول لك كاين ليماج دو 10 او لا سي با ليماج دو 10 كاين لونتيسيدون دو 10 داكوغ، يعني السابق ديال 10. يعني هاد 10 منين جاتنا، اش كدير ليه؟ كتحل سيدي هاد المعادلة اف دو اكس، قلنا اف دو اكس est égal à 10 alors de x est égal à 10. Donc x est égal à 10 divisé par 2 est égal à 5. Donc f لي 5 هي اللي تعطينا 10. دونك هادو هما الحوايج اللي مطلوبين منكم نتوما دابا في هاد الجزء الاول من هاد الدرس هذا، ضبطوهم ليا مزيان. نتمنى ان الدرس يكون واضح. في حالة الا كان شي سؤال ولا شي حاجه خلي لي في كومونتير لتحت، تهلاو ليا في ريوسكم.